السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملو الكور ديال الإيكواسيون ديفيرونسيال على موقع www.exomaroc.com. ألوغ الحصة الفايتة شفنا واحد الانتروديكسيون وواحد ديفينيسيون ديال إيكواسيون ديفيرونسيال. في هاد الحصة إن شاء الله غادي ندخلو إكزاكتومون في الكور، غادي نشوفو أول ميثود باش أننا نحلو لو سوليسيون ديال واحد ليكواسيون ديفيرونسيال. ألوغ غنبداو كما العادة، غنبداو بإيكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير أوردر. حيت كنقولوا ايكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر راه شرحناها، هي ليكواسيون اللي كيكون فيها اكس و ايكغيك و ايكغيك بريم. اكزومبل غنعطيو ليكزومبل في ساعه. دونك هادشي راه شفنا اكزومبل بحال قلتي اكس ايكغيك بريم ياك زائد جوج ايكغيك زائد اكسبونونسيال اكس كتساوي لنا صفر. صافي، هادي سي ان ايكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر اللي فيها اشتراك واحد. اما كان جبنا هنا جوج اشتقاقات في هذه ماشي بروميير اوردر. صافي، بروميير اوردر هي اللي فيها الاشتقاق واحد. صافي، اكزومبل اخر بحال قلتي اكس في ايكغيك دو بريم بحال هكا زائد جوج ايكغيك بريم. دونك هذه راه ماشي بروميير اوردر. ها زائد انين دو اكس كتساوي زيرو، هذه ماشي بروميير اوردر لان عندها دو سكوند. دونك قلنا حنا اللي كيكون فيها اكس و ايكغيك و ايكغيك بريم. دونك هنايا نقدروا نحيدو هنايا هكا ونضرب هكا، هادي تولي لا بروميير اوردر سي سامبلومون. صافي، سي تري بيان. هادشي راه شرحناه في الحصه الفايته. دابا غادي نشوفو بالنسبه للبروميير اوردر اول ميثود وهي ايكواسيون ديفيرونسيال ا فاريابل سيباري. هكا يعني فاصل الحالات. غادي نحاولوا اننا يعني ليكواسيون اللي نقدروا اننا نجبدوا اكس لجهه والايكغيكات في جهه اخرى، الا قدرنا نجبدوهم غادي نطبقوا هاد لا ميثود هادي. صافي، شي حاجه بسيطه. الو كيفاش كتكون عندنا بحال هكا اف دو اكس اف دو ايكغيك ياك، وكتكون عندنا ايكغيك بريم كتساوي لنا اكزومبل الاخرى نسميوها جي دو اكس. صافي، الو يعني الا كانت على هاد لا فورم هادي كنسميوها ايكواسيون ديفيرونسيال ا فاريابل سيباري. يعني فرقناهم، نقدروا نفرقوهم. يعني الاكسات هانتا حتى اكس او كاري زائد 5 اكسيتيرا جبنا لها جي، و اف دو ايكغيك جبنا لها جي، قدرنا نفصلوا بيناتهم. الا قدرنا نسيباريو بيناتهم كنقولوا انها افاريابل سيباري. كنخدموا هاد لا ميثود هادي بالنسبه للبروميير اوردر. صافي، بشويه دوزيام اوردر اكسيتيرا نشوفوهم. المهم دابا نضبطوا المسائل ديالنا بالنسبه للبروميير اوردر. اول حاجه اشنو كنديروا؟ لا ميثود سهله، كنكتبوا كنردوا على هاد الكتابه. يعني صحاب اكسات كنجيبهم صحاب ايكغيكات اكسيتيرا. هاد ايكغيك بريم كنردوها بحال هاد الكتابه هانتا اف دو ايكغيك. هاد ايكغيك بريم كنردوها دي دو ايكغيك على دي دو اكس ياك. يعني الاشتراك ديال ايكغيك بريم هي ايكغيك بريم، الاشتراك ديال ايكغيك هي ايكغيك بريم كتساوي لنا جي دو اكس. دونك ها هي لا ميثود الاولى ياك. سي سامبلومون هاد دي دو اكس هادو عندنا الضربه دي دو اكس كنجيبوها لهنايا. صافي، دونك اشنو كنديرو؟ كتولي عندنا اف دو ايكغيك كتساوي لنا لا فوا دي دو ايكغيك ياك كتساوي لنا جي دو اكس فوا دي دو اكس. شنو درنا؟ هاد دي دو اكس ضربناها هنايا ولات لنا المعادله بحال هكا. اشنو كنديرو لي زانتيغرال. داكشي علاش قلت لكم ايكواسيون ديفيرونسيال لا باز ديالهم هو الانتيغرال سامبل. دونك اللي ما شافش الانتيغرال سامبل راه شرحنا جميع لوكا وجميع لي ميثود اللي تقدر تطبقها باش انك تحل واحد الانتيغرال سامبل. سي تري بيان. الوغ غنديرو الانتيغرال ديال هذا هو الانتيغرال ديال اف دو ايكغيك دي دو ايكغيك كتساوي لنا انتيغرال ديال جي دو اكس دي دو اكس. يعني بلا لي بون كيكونش عندنا لي بون هنا كتسمى بريميتيف. صافي، الوغ بلوس كونستون حيت كتحلها. المهم حيت غنحلو هذه تعطينا اف داله اف يعني داله البريميتيف ديال هذا اف ديال ايكغيك كتساوي لنا جي نسميوها جي كبيره هكا جي دو اكس بلوس كونستانت ثابت. فاهمين علاش كتبت لك اف دو ايكغيك ما كتبتلكش ايكغيك؟ لان هنايا نقدروا اننا نلقاو واحد الفونكسيون اللي ما نقدروش نجبدوا فيها ايكغيك. كتلقى بحال قلتي اكسبونونسيال ايكغيك زائد ان ايكغيك، ما كيديك تجبد ايكغيك بوحدها. صافي، غادي نشوفوا هادشي في لي زيكزامبل. دابا ركز معايا. يعني كتكون عندنا هاد الكتابه هادي وهذه هي كتسمى الحل ديالنا بالنسبه للايكواسيون. Le résultat de l'équation, de cette équation, il est d'abord résultat, يعني solution générale ديال l'équation, résultat ديال l'équation ديال. C'est très bien, هذا constante, هذا c'est un constante, هذا c'est appartient à R, constante, ينتمي ل R.
هنا راه عندنا بلوس كونستون، بلوس كونستون جبناه لهنا كونستونت موان كونستونت كيعطينا كونستون. الوغ نشوفو لي زيكزومبل باش تفهمو مزيان. سامبلومون هاد البارتي هادي شي حاجه بسيطه بزاف ساهله صافي. غنعطي واحد الاكزومبل بسيط ومن بعد نشوفو اكزومبل عطاك بحال هكا. ها هي الايكواسيون ديالنا ايكغيك بريم ياك كتساوي لنا ناقص اكسبونسيال ايكغيك صافي. سي بيان. الوغ كيما كنلاحظوا اننا نقدروا نديرو افاريابل سيباري، يعني نفرقوهم نفصلوهم، يعني نجيبو هذا هنا ونجيبو هذا هنا. الوغ هاد اكس نجيبوها لهنا وصحاب ايكغيكات نجيبوهم لهنا. هانتوما هادي الا جبناها لهنا شنو غتولي ناقص واحد على اكسبونسيال ايكغيك بريم ياك كتساوي لنا، وهذا نجيبوها لهنا تعطينا واحد على اكس صافي. دونك هنا واحد على اكس، يعني نقولوا ان دونك نحيدو هذا ندير واحد الافتراض افيك اكس كيخاف الصفر صافي. سي بيان. اول ميثود قلنا نجيبو هادي لهنا وهادي لهنايا. دونك غنعطيو هادي اللي جبناها لهنايا غتعطينا ناقص واحد اكسبونسيال ايكغيك على ايكغيك بريم كتساوي لنا غادي نجيبوها لهنا واحد على اكس. سي بيان. الوغ هنا اكس ما خاصها تساوي صفر، هي ساوات الصفر راه ماشي ديفيني، داكشي علاش جات توقع لك الصفر صافي. الوغ شوف معايا مزيان المرحله الثانيه شنو قلنا؟ هاد ايكغيك بريم كنحولوه، هادي كيفاش نكتبوها؟ اكسبونسيال، هادي نقدرو نكتبوها اكسبونسيال ناقص ايكغيك ياك، هادي نقدرو نكتبوها اكسبونسيال ناقص ايكغيك. المهم هاد ايكغيك بريم كنردوها دي دو ايكغيك على دي دو اكس، دي دو ايكغيك على دي دو اكس صافي. هاد دي دو اكس كنجيبوها لهنا، يعني غتولي لنا المعادله ناقص اكسبونسيال ناقص ايكغيك دي دو ايكغيك كتساوي لنا واحد على اكس دي دو اكس صافي. غادي نديرو لانتيغرال ديالنا، شوف معايا غنديرو لانتيغرال ديال ناقص اكسبونسيال ناقص ايكغيك دي دو ايكغيك كيساوي لنا لانتيغرال ديال واحد على اكس دي دو اكس. سي بيان. لانتيغرال ديال اكسبونسيال ناقص ايكغيك يعني الناقص مع الناقص تعطينا الزائد. دونك هنايا غتساوي لنا اكسبونسيال ناقص ايكغيك صافي. الانتيغرال ديالها كيساوي لنا اكسبونسيال ناقص ايكغيك كتساوي لنا بلوس كونستونس ياك كتساوي لنا ياك هادي الانتيغرال ديالها هو الين ولكن فالور ابسولي هنايا فالور ابسولي دو اكس قيمه مطلقه صافي. يعني سي بيان بلوس كونستونس صافي. هاد كونستونت الا جبناها نسميوها كونستونس هادي نسميوها كونستونس. هاد كونستونس الا جبناها لهنايا تعطينا موان كونستونس كونستونت دو موان كونستونس تعطينا كونستونت صافي ثابته. سي تري بيان. دابا هنايا ها هو الحل ديالنا، هذا هو الحل ديالنا صافي. في الحاله فاش نقدروا نجبدو ايكغيك سي كتبوها هنايا سي كانت عندنا الين اكس لو فالور ابسولي دو اكس زائد سي بوزيتيف نقدروا نجبدو ايكغيك، يعني الا كانت هذا بوزيتيف نقدروا ندخلوا فيها الين صافي، ولا نديروا لو فالور ابسولي ديالها. هانتوما نقدروا نجبدو ايكغيك هانتوما، يعني ندخلوا الالين هنايا. شوف معايا غندخلوا الالين هنايا وندخلوا الالين هنايا تساوي وندخلوا الالين هنا صافي ونديرو فالور ابسولي القيمه ديالها صافي. الا كانت موجبه نحيدو لو فالور ابسولي، ما كانتش موجبه نخليو لو فالور ابسولي صافي. ولا حنا كاع نهضروا اون جينيرال نخليو لو فالور ابسولي. الوغ شحال كتساوي هذه؟ كتساوي ناقص ايكغيك ياك كتساوي لنا الين ديال فالور ابسولي ديال الين اكس فالور ابسولي زائد كونستانت صافي. سي بيان. يعني ايكغيك هنا شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ناقص ln ديال ln de x زائد constante avec la constante appartient à avec la constante appartient à سي بيان. ها هو الحل اللي جبدناه y. كاين في واحد الحالات فين ما كتقدرش تلقى y كتلقى فونكسيون. كيفاش؟ غنديرو اكزومبل باش تفهموا. الوغ نديرو اكزومبل باش يبان لكم كيفاش. الوغ غنمشيو هادشي شوف معايا مزيان. نديرو شي اكزومبل هنايا حيت قلت لكم ايكواسيون ديفيرونسيال. راه كاين شي برو اللي ما كيحطولكمش في ليكزام لي زانتيغرال، ما كيحطلكش انتيغرال سامبل في ليكزام، ولكن كيحط لك ايكواسيون ديفيرونسيال فيهم لي زانتيغرال فهمتي. دونك فيهم بزاف د الخدمه ديال الانتيغرال. نشوفوا بحال هاد ليكزومبل هذا شوفوا شنو غادي يعطينا. اكزومبل بحال كوس اكس او كاري y بريم ركز معايا كتساوي لنا y او كاري عامل على y ناقص واحد سينوس اكس. تبان معايا.
اول مرحله كنفصلوا الحالات، يعني كنسيباريو، يعني كنفصلوا ما بين ايكغيك وما بين اكس. صافي عندنا ايكغيك بريم نجيبو صحاب ايكغيكات هنا، يعني شنو تعطينا؟ غتعطينا واحد على ايكغيك او كاري عامل على ايكغيك ناقص واحد. سي بيان هذا نجيبوها تحت هنايا ايكغيك بريم. هاد ايكغيك بريم اش غنردوها دي دو ايكغيك على دي دو اكس. دونك لا ميثود دابا راه بانت لكم سي سامبلومون. صافي سي سامبلومون يعني لا باز ديال هاد لا ميثود البروميير هي لانتيغرال. الا كنتي كتعرف لانتيغرال سي سامبلومون تخدم اي تمرين. هذا نجيبوه تحت هنايا. دونك كتعطينا سينيس اكس مقسوم على اش؟ على كوس اكس او كاري. او كاري ما نساوهاش. دونك هاد دي دو ايكغيك هنا دي دو اكس على لا دي دو ايكغيك على دي دو اكس، لان ايكغيك بريم، يعني ايكغيك هي فونكسيون ديالنا وهذا هو اكس هو الفاريابل. صافي دي دو ايكغيك على دي دو اكس. هاد دي دو اكس نجيبوها لهنايا، ها هي غتعطينا دي دو اكس. اشنو غادي نديرو؟ غنديرو الانتيغرال ديال دا والانتيغرال ديال دا. هاكاك سي تري بيان. شوف معايا مزيان. هنايا دابا غادي نخدمو لي زانتيغرال، شي حاجه بسيطه. غنبداو بهادي هي الاولى. صافي الانتيغرال ديال واحد على إيكغيك أو كاري عامل على إيكغيك ناقص واحد دي دو إيكغيك. ركز معايا باش نخدمو هاد الانتيغرال. إلا بقيتو عاقلين في الانتيغرال سامبل كاينين دو ميثود. إما غادي نديرو شونجمون دو فاريابل، إما غادي نديرو لا فونكسيون راسيونيل ديكومبوزيسيون. غادي نفرقوهم، حنا نديروهم بجوج. يلا نديرو شونجمون دو فاريابل هي الاولى، والديكومبوزيسيون نعطيكم النتيجه اون ديريكتومون نتوما قلبوا عليها. صافي الوغ باش نديرو شونجمون دو فاريابل غادي نعملو باكس. هنا الا عملنا باكس غتولي اكس اس 3. شوف معايا اكس اس 3. عفوا نعملو بايكغيك. الا عملنا بايكغيك غتولي ايكغيك اس 3. شحال غتبقى لنا هنا؟ واحد، حيت عملنا بايكغيك. هادي راه عملنا بايكغيك، يعني تبقى لنا واحد على ايكغيك. صافي ما درنا والو، عملنا. صافي دابا غادي ناخدو تي هي هادي. شوف معايا قلنا ا تي كتساوي لنا واحد ناقص واحد على إيكغيك. صافي دونك دي دو تي. إلا بغينا نشوفو دي دو تي شحال كتساوي لنا، دي دو تي كتساوي لنا الشاق ديال هذا. الشاق ديال هذا صفر، والشاق ديال واحد على إيكغيك هو ناقص واحد على إيكغيك أو كاري. ناقص مع ناقص يعني زائد، يعني زائد واحد على إيكغيك أو كاري. اشنو درنا؟ هاد تي اشتقينا، يعني شدينا هذا اشتقيناه. شنو هو دو فاريابل؟ شتي راه قرينا. سي بيان دابا جينا نروبلاسيو دي دو تي. نقدرو نروبلاسيوها هنايا دي دو. هنا درنا الاشتقاق، يعني دي دو إيكغيك باش نقادو المسائل. دي دو تي كتساوي لنا واحد على إيكغيك أو كاري دي دو إيكغيك. هاهي شوف معايا، ها هي دي دو إيكغيك. ها هي نقدرو نجبدو هنايا واحد على إر أو كاري. يعني شحال غتولي لنا؟ شوف معايا مزيان، يعني غتولي لنا واحد. دونك هنايا شنو وقع؟ هزينا إيكغيك أو كاري، يعني بقات لنا غير إيكغيك عامل على واحد ناقص واحد على إيكغيك. ياك نكتبوها مزيان، دي دو إيكغيك على إيكغيك أو كاري. ياك هادي هي هادي. صافي هنا إيكغيك جبناه وهنا إيكغيك أو كاري. شوف معايا مزيان. دونك هادي شكون هي؟ هي دي دو تي. ها هي نعوضوها بالدي دو تي. ركز معايا. دونك هادي شكون هي؟ واحد ناقص واحد على إيكغيك هي تي. ها هي نروبلاسيوها بالتي. احنا روبلاسينا هاد إيكغيك خاصنا نحيدوها بدالة تي، يعني نجبدوها هنايا. دونك إلا جبدناها دونك غتعطينا إيكغيك كتساوي لنا. دونك هنايا إلا جبدنا إيكغيك يعني واحد على واحد ناقص تي. صافي إلا جبدنا هادي جبناها لهنايا تعطي تي ناقص واحد، والناقصات نقلبوهم يعني واحد ناقص تي، وغادي نقلبوهم هي هادي. سي بيان. دونك إيكغيك نعوضوها بهادي، حنا نعوضوها يعني تعطينا تي عامل على واحد ناقص تي. سي بيان. هاد واحد ناقص تي اطلع لفوق هنايا. ها هي واحد ناقص تي، ها هي واحد ناقص تي. سي بيان. ها الانتيغرال كيولى لنا. صافي دابا ساهل بسيط. غادي نفرقوها. غادي يساوي لنا الانتيغرال ديال واحد على تي ياك ناقص دي دو تي ناقص الانتيغرال ديال تي على تي. شكون هي واحد. هي واحد دي دو تي. يعني شحال كيساوي لنا؟ هادي تعطينا إلين تي ناقص الانتيغرال ديال هذا تعطينا تي. سي بيان زائد كونستانت. ما نساوش لأن ما عندناش لي بون هنايا. سي سامبلومون. واش حنايا على البروف غادي نجيو نكتبو له هذا؟ لا،
راه هو عطاها بدلالة إيكغيك، انت خاصك تلقاها له بدلالة إيكغيك، انت لقيتها له بدلالة تي، ساهلة، بلاصة تي نروبلاصيو بالنتائج اللي لقينا. سي بيان، يعني غادي نوليو تساوي لنا إلين عامل على غنعوضو بهادي، بما أنها وسط الإلين دونك غنديرو القيمة المطلقة، صافي. يعني القيمة المطلقة ديال واحد ناقص واحد على إيكغيك، سي بيان. دونك هادي إلا عملناها إلا عملناها هنا تعطينا إيكغيك هنا، إلا وحدنا المقام عفوا، ناقص هاد تي نروبلاصيوها بالنتيجة ديالنا، يعني ناقص واحد زائد واحد على إيكغيك، صافي. لأن دخلنا الناقص هنا كتبدل الإشارة، صافي. زائد كونستونس كتبقى كونستونس، سي تخي بيان. احنا جبدنا الحل ديالنا، ها هو السوليسيون ديال هادي. اما ميثود الجوجه، وهي باستعمال كما قلنا لكم ديكومبوزيسيون. هانتوما دونك هنايا كتكون عندنا لانتيغرال ديال واحد إيكغيك أو كاري عامل على إيكغيك ناقص واحد دي دو إيكغيك. سي سامبلومون هادي غتكتب على شكل اش، ركز معايا مزيان، غتكتب على شكل ا، كتبوها هكا واحد لا كونستونس إيكغيك ناقص واحد لأنه من الدرجة الأولى، زائد هنايا راه من الدرجة الثانية هي إيكغيك أو كاري، يعني هنايا غادي نلقاو بي إيكغيك زائد سي. سي تخي بيان. دونك هادو لانتيغرال دي دو إيكغيك. دونك هاد لا فونكسيون راسيونيل فرقناها جوج، دابا خاصنا نلقاو ا و اكس و إيكغيك. هنايا تخدمها، دونك هادشي راه شفناه في لانتيغرال سامبل، سير تشوفو شي حاجة بسيطة، وشفناه حتى في الالجبر. راه في الالجبر كاين ديكومبوزيسيون في الاسم، شي حاجة بسيطة بزاف. هادي نلقاو سي كتساوي لنا ناقص واحد، هادي راه خدمتها، و بي كتساوي لنا ناقص واحد، وغادي نلقاو ان ا كتساوي لنا واحد، صافي. دونك حيت عندنا نبلاصيو هنا ا نبلاصيوها بواحد، حيت نبلاصيو هادي بالناقص وهادي بالناقص، يعني غتعطينا الناقص هنايا، صافي. الناقص الا خلينا هكا واحد، صافي. الا عملنا بالناقص، صافي. دابا نحسبو لانتيغرال ديال هذا، شي حاجة سامبلومون بسيطة. الو هو غادي نفرقوها، ها هي دي دو إيكغيك، نفرقو لانتيغرال ديالنا، الناقص خليه برا، ها هو، صافي. سي بيان. الو شوف معايا مزيان، هادي الدالة الأصلية ديالها ساهلة، هو إلين لو فالور ديال إيكغيك ناقص واحد، صافي. سي بيان. غنجيو الأخرى شنو غنديرو؟ نفرقوها باش نحسبو الانتيغرال ديالها، نفرقوه. دونك هاد إيكغيك أو كاري نفرقوها هانتا، نجيبوها هنايا إيكغيك أو كاري، هاد إيكغيك أو كاري فرقناها، ها هي إيكغيك مع إيكغيك أو كاري تمشي لنا أو كاري تمشي لنا إيكغيك، تبقى واحد على إيكغيك. مزيان. الوغ هنايا لانتيغرال، دونك خليو الناقص ونديرو الأقواس باش ما تمشيناش هاد الناقص هادي، واحد على إيكغيك يعني إلين إيكغيك، سي تخي بيان، صافي. وهنايا الدالة الأصلية ديال واحد على إيكغيك أو كاري، بريميتيف ديالها شكون هو؟ هو ناقص واحد على إيكغيك، ياك بعدا. إلا اشتقينا ناقص واحد على إيكغيك تعطينا واحد على إيكغيك أو كاري، يعني تعطينا ناقص واحد على إيكغيك، سي تخي بيان. الوغ إلا حيدنا الأقواس غتولي بلوس، سي بيان، بلوس واحد لا كونستونس، هادي هي هادي. هنا غير نديرو القيمة المطلقة باش ما ننساوش. دونك هنايا كاين شي حاجة، هي هادي مع هادي نجمعوهم. هانتا إلين أ ناقص إلين بي كيساوي إلين أ على بي، يعني هادي تساوي لنا إلين إكس ناقص واحد على إيكغيك، ياك، زائد واحد على إيكغيك بلوس كونستونت، ها هي. دونك هاد النتيجة هادي راه هي هادي لا ميم ميثود. هنايا باش كيدخل في هاد ناقص واحد، شوف معايا مزيان، ناقص واحد هاد ناقص واحد راه كونستونت، زائد كونستونت يعطينا كونستونت، صافي. 5 زائد كونستونت، مليون زائد كونستونت ثابت، سامبلومون يعني راه نفس النتيجة، كتخدم أي ميثود تخرج لك نفس النتيجة. هنا عطاتنا ناقص واحد زائد كونستونت راه كونستونت ثابت، سي تخي بيان. الوغ نحيد دابا حسبنا لانتيغرال ديال هذا، اجي نحطوها هنايا باش يكون نحيو هادو، ها هي هنايا نخليوها، سي بيان. غنشوفو دابا حسبنا لانتيغرال ديالها، اجي نشوفو لانتيغرال ديالها. لانتيغرال ديالها بسيط باين، هانتا عندنا كوس إكس أو كاري، الاشتقاق ديال الكوس شنو هي؟ أو كوس إكس، الاشتقاق ديال بريم، يعني شحال كيساوي موان سينوس إكس، هكاك. يعني هنا خاصنا موان، ندخلو الموان، معليش حنا دخلنا موان،
سينوس اكس. الا دخلنا موان هنا نخرجوا موان باش ما يوقع والو المعادله ديالنا دي دو اكس. ركز معايا مزيان، هاد موان سينوس اكس غنروبلاسيوها بالاشتقاق. هاي نروبلاسيوها بكوس اكس بريم. سي بيان. دابا عندنا القاعده ديالنا اللي كتقول لك لانتيغرال ديال او اكس بريم على او اكس اس ار دي دو اكس اش كيتساوي لنا؟ كتساوي لنا او اكس اس ار ناقص ار بلس 1 على ناقص ار بلس 1. هادشي خاصكم ضابطينو، هادشي كيتسمى لانتيغرال المباشر، شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ هنايا نشدوه، شكون هي او اكس هنا عندنا؟ دونك الحل ديال هادي هي الكوس. ها هي الكوس، غنديرو كوس اكس. شكون هي ار هنا هي جوج، غنديرو ناقص جوج زائد واحد عامل على ناقص جوج زائد واحد. ما نساوش هاد الناقص، الله يرضي عليكم، ها هي نحطوها هنا صافي. الوغ هنايا دون تعطينا ناقص واحد اس ناقص واحد، هنا تعطينا ناقص واحد. الناقص واحد مع الناقص يعني الناقص مع الناقص تعطينا زائد. سي بيان. الوغ هادي شنو كتساوي لنا؟ هادي كتساوي لنا المقلوب واحد على كوس اكس باش ما تولينيش اس ناقص واحد. حنا جبدنا الحل، اما نكتبو هادي اما نكتبو سيكونت. هادي راه كتساوي لنا كما قلنا سيكونت، نقدرو نكتبو سيكونت. الوغ نكتبوها معنا سيكونت اكس صافي. سيكونت كتساوي واحد على كوس. سي تري بيان. الوغ نحيو دابا لقينا ها هي البريميتيف ديالنا. غادي نجيو هنايا نجيو المعادلات ديال نحطوهم. هادي حسبنا الاشتقاق ديال لانتيغرال ديال شحال عطانا هذا، يعني نكتبو الين القيمه المطلقه ديال ايكغيك ناقص واحد على ايكغيك ياك زائد واحد على ايكغيك زائد كونستانت كيساوي لنا هنا راه بلس كونستانت حتى هي ثابته. دونك كيساوي لنا هادي لقيناها هي واحد على كوس. نقدروا نكتبوا واحد على كوس ولا سيكونت ما بحال ياك بلس كونستانت نسميوها كونستانت 1 كونستانت 2. هاد كونستانت 1 الا جبنا لهنا غتولي لنا كونستانت 1 ناقص كونستانت 2 ناقص كونستانت 1 تعطينا كونستانت ثابته صافي. هذا كيتسمى حل. علاش؟ لان واخا ما قدرناش نجبدو ايكغيك اكزاكتومون ولكن كيتسمى حتى هو سوليسيون. لان قلت لك راه الحل كيكون على هكا اف دو ايكغيك صافي. لو ريزودر كيتسمى ريزودر، هذا هو لو ريزودر دو سيت ايكواسيون اللي عندنا صافي. كتحطها له هكا لان هنايا صعيب انك تجبد ايكغيك. كيفاش تجبد لنا ايكغيك هنايا؟ كتساوي بحال ليكزومبل اللي فات صافي. سي تري بيان. هذا هو كيتسمى ريزودر، يعني شحال من واحد في ليكزامبل كيتحط في هاد لوكا هادي وكيقولك راه غلط ما بقاش ايكغيك بقى يضيع له. لا كتبها له هكا صافي يحسبها لك صحيحه. غير هاد لي كونستونط على حساب لو كونديسيون. راه كنعطيك لو كونديسيون الشروط، كنعطيك اف دو بري اف دو ايكغيك بحال هكا عطيك ايكغيك في اللحظه كتساوي واحد فانها كتساوي صافي. كتقدر تجبد الكونستونط صافي. سي بيان. دونك هاد البارتي الاولى كما شفتوا شي حاجه بسيطه بزاف بالنسبه. نتمنى انكم فهمتوا لا ميثود سي سامبلومون سيبارون. هاد لا ميثود دو سيبارون كنخدموها بالنسبه لو بروميير اوردر سهله بسيطه. كتكون كتابه كنحاولوا نردوا اكسات هنا يعني فاصل الحالات، يعني اكس كتجيبها من الطرف وايكغيك كتجيبها من الطرف. هاد ايكغيك بريم كتحولها لدي دو ايكغيك على دي دو اكس، دي دو اكس كديها لدي وكتحل لانتيغرال. يعني الا شفنا ان هاد البارتي هادي يعني لا باز ديالها هو لي زانتيغرال، يعني انتيغرال سامبل خاص تكون ضابطو. سي بيان. الوغ داكشي علاش قلت لكم كاين لي بروف اللي ما كيحطلكش انتيغرال سامبل ولكن كيحط لك ايكواسيون ديفيرونسييل كتستقراك محطوط في لي انتيغرال سامبل صعاب شويه فهمتي فيهم الخدمه. وانت عاد كتخرج من ليك كتقول واه بروف ما حطناش لي زانتيغرال، هو راه حطهم لك في ليكواسيون ديفيرونسييل. دونك سي بيان. دونك هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. نتمنىكم حد موفق في الدراسه ديالكم. نتلاقاو في فيديو نيميرو 3 ان شاء الله بالنسبه للايكواسيون ديفيرونسييل.